انا اليوم انا تميم في عمان، اليوم تجرب اول مرة اكل السوري. طلع ورجيهم اياها نشوف. واحدة الي وواحدة لهدى. يا هاي تميم اول مرة يجرب السوشي. انا بصراحة بدي اذوق يعني. اول شيء انا، بعدين هدى. لا، انا ما بدي اجرب. كيف ريحته؟ ريحة ما بعرف ايش يعني. اول مرة في حياتي بحاول استعمل chopsticks. صعب، كيف تستعملوها يا ولد؟ إيه. ايوه. ايوه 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 ايوه، حطها بس. كيف؟ هاي. هات اشوف شكلهم، وسع ايدك شوي. تاخذ الجاي. شكلهم بشهي. طعمها زاكي بس مع.